اللهم ارحم أمواتنا بالقرآن، يمن كتابهم بالقرآن، يسر حسابهم بالقرآن، وسع مدخلهم بالقرآن، لكنهم حجتهم بالقرآن، جاف الأرض عن جنوبهم بالقرآن، ثبتهم عند السؤال ببركة القرآن، أدخلهم الجنة بشفاعة القرآن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. استعاذة بالله من كل شيطان، استعاذة بالله من كل شيطان، وبسملة باسم رحيم رحمن، رب عالم خالق للأكوان، صلاة وسلاما على النبي العدنان محمد بن عبد الله رفيع المقام سخي البنات. بدأت ببسم الله والحمد أولا، صلاة وسلاما على أشرف الملا محمد الهادي الأمين وآله وأصحابه، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تلا. وبعد أيها الإخوة الأحباب، أحباب محمد خير الصحاب، خير من مشى فوق التراب، خير من تلفع في ثياب، خير من خاطبه رب الأرباب الذي رقاه وعلاه وعلمه وثقفه وطهره وزكاه، ومن فوق 7 سماوات ليلة الإسراء والمعراج كلمه وناجاه وضمه إلى حضرته البهية وأدناه، وأعطاه حتى أرضاه، فقال له ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلاة ربي وسلامه عليك سيدي يا رسول الله. أيها السادة، خير بداية لهذه الليلة القرآنية المباركة تلاوة قرآنية عطرة يتلوها علينا ذلكم العلم القرآني الإذاعي فضيلة القارئ الشيخ الدكتور عبد الفتاح علي الطاروطي، قارئ الإذاعة والتلفزيون العربي والمحكم الدولي بالإذاعة والتلفزيون، والمقيم بطاروت مركز زقازيق بمحافظة الشرقية، فليتفضل فضيلته مشكورا. أسأل الله له حسن التلاوة ولنا ولكم بحسن الاستماع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليه قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها
ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم. ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم طوبى لهم وحسن مآب. الذين وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يتلون
قل هو ربي قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا
تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم. حقا إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لموتك وإنه يعلو ولا يولى عليه. وهكذا يا اخوتنا اخوة الايمان والاسلام عشنا سويا في رحاب هذه تلاوة القرآنية العطرة التي تلاها علينا ذلكم العلم القرآني الاذاعي فضيلة القارئ الدكتور عبد الفتاح علي الطاروطي المعروف مقيم بطاروط مركز زقازيق شرقية. نقلنا لكم من داخل السرادق المقامة الفراشة الذهبية الحديثة والإنارة الحديثة إدارة الحاج خليل محروس الصغير المعروف المقيم بمدينة العاشر من رمضان. خدمة الفندقية الممتازة إدارة الكابتن عطية الدولي المعروف المقيم بأبو حماد شرقية.